بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم افتح بخير واختم بخير وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم في الحلقة 11 من الموسم الثاني من برنامج تعلم المقامات. في الحلقة الماضية عرفنا كيفية الانتقال من مقام الصبا إلى مقام النهاوند، ومن مقام النهاوند إلى مقام الصبا. في هذه الحلقة إن شاء الله سنعرف كيفية الانتقال من مقام الصبا إلى مقام السيجا، ومن مقام السيجا إلى مقام الصبا. لحظات وسنبدأ. إذن حتى لا أطيل عليكم، دعونا الآن نبدأ ونعرف كيفية الانتقال. إذن هذه هي طريقة الانتقال من مقام الصبا إلى مقام السيجا، ومن مقام السيجا إلى مقام الصبا. سأقرأ شيء يعني قصيدة، وسأنتقل بها من مقام الصبا إلى مقام السيجا كي تصل الفكرة بشكل أفضل وجميل. لحظات وسأعود إليكم. سأقرأ هذه القصيدة. يا مؤمنا بالله كن بطلا، من أخلص لذكر مولاه الكريم وصلا. ولا تطل في دنياك الأملا، فإنك والله غدا عن ظهرها مرتحلا. كم من بشر غشته وغرته وفي بطنها دخلا، وصار لدود الأرض مطعما محللا. على طه النبي
زد الصلاة فإن لم تصلي تكتب من البخلاء. إذن هذه هي طريقة الانتقال، وهذا كل شيء بالنسبة لهذه الحلقة. أتمنى أن تكون الفكرة قد وصلت واستفدتم من هذه الحلقة واستمتعتم بها، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة إن شاء الله. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة اليوتيوب نافذة القلب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في رعاية الله.